والثابته وتاده، يا المشكت اتفق من يثقل عناده. هلا ومية هلا بيتكم السادة. حياهم الله، شرفوا. انت من بعيد مبين مثل البيرق من ينشاد. انا اكو زلمة طلب لخواله للعريثم للبصاله لزايده يستاهلون الهوسه، بس البصالح اريدهم يشدون رباطهم. لا تبدا يهوس على الزلمة ابو زيد. انا بخدمتك بس خلنا اهوس البصالح عامة ويستاهلون اخوة الصبحه. يستاهلون، يستاهلون اخوة الصبحه، عز الله خوان ونعم والله ونعم من المسلم. من كانت عزيزه الخبز عند الناس، من كانت عزيزه الخبز عند الناس، تشبع من تمر بدران راعيها. من كانت عزيزه الخبز عند الناس، تشبع من تمر بدران راعيها. ومن صار الصياح وصار دوي المو، حتى الطار بالجو ما سلم بيها. فرسة معلمة من الماي ما ترويش، دم رقاب تشرب يلا يرويها. هو زيود الشيم الملعب، هو زيود الشيم الملعب، هو زيود الشيم الملعب، هو زيود الشيم الملعب. هون تشيت للميدان زيود الشيم الملعب، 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 هون تشيت. يا كوسر حد يسير الباشط المهيوب، يا المشيم عمامك يا المشيم الطوب. ما عمامك كلهم اجانب قالوا هوس على ابو زيد. يستاهل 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 يا كوسر، يستاهل ابو زيد، يستاهل. يا كوسر، يا كوسر حد يسير الباشط المهيوب، يا المشيم عمامك يا المشيم الطوب. تستاهل شعر، تستاهل شعر، والشعر ما مكتوب، بكثر ما طاح دمع من النبي يعقوب. تستاهل شعر، تستاهل شعر، والشعر ما مكتوب. حد يسيف الباشط المهيوب، يا المشيم عمامك يا المشيم الطوب. تستاهل شعر والشعر ما مكتوب، بكثر ما طاح دمع من النبي يعقوب. تسلم تسلم. مش كل دكتور طيب علة الماضي اللطيف، ومش كل زلمة نشوفه نقول عنه فلان ذيب. انا بخدمته هي لها، ما عليكم زود. انا برخص من هذا الزلمة وبعدين ارجع. مشيوخ العيدان. مش كل دكتور طيب علة الماضي اللطيف، ومش كل زلمة نشوفه نقول عنه فلان ذيب. مولاي انت يا لزمة الشارب لا تعرفه ولا الغريب، انت يا التروي اللي يعطش مثل بقلب الجليب، انت عربيد اللي يعارج موش مثل التقرص بسكته وتسيب، انت العربيد السمك يقتل عظمه يهابونه. انا هوس للنشانه البيهم يعيد الدليل. عربه وطبع ثابت بيه ابو زايد، عربه وطبع ثابت بيه، عينه على خطاره ومطبل يعش. ابو زايد عربه وطبع ثابت بيه، عينه على خطاره ومطبل يعشي، والبيه مسد عازة بقلبك تخليه. انت من اسلام الملعب، ها انت من اسلام الملعب، ها انت من اسلام الملعب، ها انت من اسلام الملعب. هل هوسنا عليه انت من اسلام الملعب، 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 هل هوسنا عليه انت من اسلام الملعب. الله مية هلا سيد يزين. بس الهدوء وكاسب الزينات. على الزينات من تقلط. بس خلي يكون بالزينات وعلى الزينات من تقلط. يا طير تعرف نوع الطير وتعرف اليا طيور تغط، يلا بميتهن قدامك الزينات وقمت تشرف عليهن وقمت تقط. يا ابو صحن انشرب من كثر شيء الإدام، من قد ما تجيبه على حلقة حط. يا ابو صحن انشرب من كثر شيء الإدام، من قد ما تجيب انت من طيور الطير قالوا حر عليه. يا دي هو شهوس تكسر الهوسه على السيد، شهوس تكسر الهوسه، المثلك ولا شباهك تنزل تبوسه. تسلم ابو حسن. المثلك ولا شباهك تنزل تبوسه، عركة وماكو سيد تظل محيوسه. صحيح. عركة وماكو سيد تظل محيوسه، هاو ما يحتاج يسولف بيه السيد مثل البيرق، ما يحتاج يسولف بيه السيد مثل البيرق، ما يحتاج يسولف. واحد يكرر نفسه. الله تشرف بحضور، الله يحفظك يا مية هلا، مشكور ومرجوع ان شاء الله بالفرح. ونعم منك راعي حلا، ونعم والله ونعم، مشكور. الله يحفظك، الله يحفظك، يكفي وزيادة والله. تسلم تسلم العزيز، الله يحفظك. خليك وياي على الخط. ابو صادق. تهانى من البدور لحضرة النساب. صوتكم شباب، بس صوت صوت. سادتنا حضرهم وسعونا الميدان، رحم الله والديك. تهانى من البدور لحضرة النساب، مقامك يا ابو نايف حق ما عاد شيء. تسلم، ما عليك زود، ونعم والله يراعيك حلا، مشكور مشكور. تهانى من البدور لحضرة النساب، مقامك يا ابو نايف حق ما عاد شياب. يا تفزع للخويم مثل رمح ذياب، جبين الدوم زايد يشبه الخنياب. تسلم تسلم ابو صادق. تفزع للخوية ام مثل رمح ذياب، جبينك دوم زايد يشبه الخنياب. تلعنوان الماء يتزور هيك قالت هالعراف. موفقين ان شاء الله. لابو عبد الله الفالح هاي. تسلم تسلم. وايد يدور له صاحب خله يتعب بالمسير، والحر يشيم بنادم ويعجب الطير اللي يطير. يستاهل ابو عبد الله، يستاهل. والحر يشيم بنادم ويعجب الطير اللي يطير. الرايد يدور له صاحب بخدمته، الرايد يدور له صاحب خله يتعب بالمسير، والحر يشيم بنادم ويعجب الطير اللي يطير. ابو عبد الله وانت معلوم مبرقع يا علم برنا وقصير. يستاهل ابو عبد الله، يستاهل ابو عبد الله، يستاهل ابو عبد الله، مشكور، يستاهل هذا. هو الحر شيء نادم، هو الحر شيء نادم، دوم تماشى ويا الحر شيء نادم، دوم تماشى ويا الحر شيء نادم. مبروك اقول لك يا علي الشرشاب، مشكور ابو حسن، مشكور. نايف الف مبروك اقول لك يا علي الشرشاب، ويا ابو علوم طيب الحصل لنا وجاب، ومن كثر الهلا ما نسد لك باب، ومن كثر الهلا ما نسد لك باب. هو مبارك والف مبارك، هو مبارك والف مبارك، حرتك يا كحيلان، الله يحفظك ابو حسن، حرتك يا كحيلان.